وسهلا، منورين الدنيا دايما ان شاء الله. في اعمال طبعا اتناولت موضوع اطفال الشوارع بشكل فعلا قرب من الواقع لحد ما اعتقدش ان الموضوع اصلا ممكن اي حد يعني يسخر منه او يعمله بشكل ساركازم، لان ما ينفعش، يعني في كل الاحوال ما ينفعش. ففي اعمال كتير تناولت الموضوع ده بشكل مؤثر فعلا. بنات سوبرمان انا طالعه فيه عامله دور فنانه فعامله في الدور كل الحاجات اللي انا مش بعملها بقى، يعني عايشه الدور قوي، قليطه قوي يعني حاسه بنفسها، بس انا واخداها بشكل ان انا بتريق عليها يعني. في الكواليس والله هو اليوم اللي كان فيه الديكور بتاعي كنت بصوره، وكان صوتي رايح اصلا وعينه واخده مضاد حيوي، فمش مش فاكره انا عملت يعني الموضوع ازاي. يا رب يكون طالع حلو لكن هي من الشخصيات والله اللي استمتعت وانا بأديها جدا. المسلسل كوميدي وفكرته جديده جدا علينا حتى في مصر يعني. المسلسل بطولة يسرا اللوزي وشيري عادل. بص و انا عايزه اقول لك بقى، هو مش هينفع اقعد اقول لك الابطال مين، لان هو في عدد رهيب جدا، ناس اساسيه، ابطال اساسيه وادوار تانية كتير برضو مش قليله، علشان الحكايه لو انت اتفرجت عليها تفهم اللي انا بقوله. الكيف عامله دور بسيمه صاحبه البيت اللي ساكن فيه الآلاتية، ولو اتكلمت اكتر من كده بقى حرقت الدور كله. خلصت فيلم عصمت ابو شنب بطولة ياسمين عبد العزيز، وبصور دلوقتي في فيلم فين قلبي الفنان مصطفى قمر وادوارد وشيري عادل ويسرا اللوزي وحسن عبد الفتاح.